السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في قناتكم تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين. بداية كنشكر المشتركين الأوفياء على التفاعل ديالهم الإيجابي والجميل والرائع في التعليقات وكذلك ب j'aime، وكذلك كنتمنى من الإخوان الجدد على القناة اللي أول مرة كيشاهدوا القناة أنهم يدعموا القناة بالاشتراك فيها وكذلك تفعيل زر الجرس. اليوم إن شاء الله في إطار سلسلة تعلم التواصل وكذلك في إطار تعلم طرح الأسئلة وكذلك الإجابة عن الأسئلة، غادي ناخذ un mot interrogatif اللي غندرسوه اليوم اللي هو qu'est-ce que. Qu'est-ce que، وهاد qu'est-ce que on l'utilise souvent، كيتستعمل بشكل كبير، لهذا خصكم تركزوا مع الله يرضي عليكم. Qu'est-ce que المعنى ديالو باللغة العربية هو ماذا. C'est bon، qu'est-ce que هو ماذا. إذا غادي نكتب هنايا أسئلة باللغة العربية ونترجموها باللغة الفرنسية. ماذا مثلا تكتب؟ ماذا تقرأ؟ ماذا تفعل؟ ماذا يفعل مثلا أبوك؟ C'est bon. Donc ماذا شنو هي؟ هي qu'est-ce que. Alors tout simplement j'écris هاد le mot interrogatif. Je dis qu'est-ce que, désolé, j'ai oublié tiret, je dois mettre tiret. Qu'est-ce que, alors qu'est-ce que tu تكتب, tu écris. Qu'est-ce que tu écris? Tout simplement. ماذا تقرأ؟ Qu'est-ce que دائما في ال présent tu lis. ماذا تقرأ؟ ماذا تفعل؟ Qu'est-ce que tu fais. يعني كنديرو ماذا وكنزيدو داك السؤال ديالنا qu'est-ce que tu fais. ماذا يفعل أبوك؟ Qu'est-ce que ton père fait. Et voilà, j'ai posé des questions très simples. Qu'est-ce que tu écris? ماذا تكتب؟ Qu'est-ce que tu lis? ماذا تقرأ؟ Qu'est-ce que tu fais? ماذا تفعل؟ Qu'est-ce que ton père fait? ماذا يفعل أبوك؟ Et la réponse على هذه الأسئلة c'est très simple. Je commence par le sujet, le verbe, لأن la réponse il y a une phrase déclarative. جملة خبرية دائما كتبدا ب le sujet plus le verbe plus le complément. هذا ال complément هو الإجابة ديالي. C'est bon? Alors je dis tu écris, alors j'écris شي حاجة. J'écris une lettre. أكتب أكتب رسالة. Qu'est-ce que tu lis? Je lis شي حاجة. Je lis أقرأ كتابا، un texte ولا نصا. ماذا تفعل؟ Qu'est-ce que tu fais? Je mange par exemple. Ou bien je fais le sport, ainsi de suite. Qu'est-ce que ton père fait? هنا دائما كنا كناخذوا le sujet. Mon père travaille par exemple, يشتغل. Et voilà, un ensemble des phrases qui sont simples en répondant à la question qu'est-ce que. Qu'est-ce que هي ماذا؟ ماذا تفعل؟ ماذا تكتب؟ ماذا تقرأ؟ ماذا ainsi de suite. C'est bon, on les répond ديالهم simple، كنبداو ب le sujet ومن بعد le verbe et après la réponse ديالي. J'espère que c'est clair. Donc غناخدو استعمال كذلك de qu'est-ce que ولكن بطريقة أخرى. هنايا في qu'est-ce que قلنا هي ماذا، ولكن غير كنضيف لها qu'est-ce que c'est. هنايا ما كتبقاش ماذا، كتصبح ما هذا. ما هذا، ركزوا الله يرضي عليكم. Qu'est-ce que هي ماذا، ولكن الا قلت qu'est-ce que c'est ما هذا. C'est bon، ما هذا. مثلا نعطيو مثال ما هذا. ما هذا، شتي شي حاجه طلبتي من الصديق ديالك كتقول له شنو هذا، ما هذا. Donc هنا الاجابه فيها deux façons. كاين كنقولوا c'est. C'est فوقاش كنستعملوها؟ C'est هكا كتكتب، كنستعملوها فاش كتكون شي حاجة مفرده. C'est bon، شي حاجة مفرده. مثلا ما هذا؟ هذا كتاب. C'est un، انتبهوا، c'est un livre. C'est une، مثلا c'est une maison. هذه هذا منزل. C'est bon. C'est un cahier، هذا دفتر. انتبهوا الله يرضي عليكم. فاش كنطرحوا la question avec qu'est-ce que c'est، la réponse كتكون c'est دائما. C'est un livre، c'est une maison، c'est un cahier. ومسألة أخرى دائما كنجاوبوا إلا كان داك الشيء ما فيهش المضاف كنستعملوا un و une، un pour le nom masculin و une pour le nom féminin. نعطيكم أمثلة باش توضح لكم مزيان. Donc ناخذوا شي حاجة فيها الجمع، فيها الجمع هاد c'est كترجع ce sont، ce sont des livres، des livres. يعني الا بغيت نقول الجمع كنقول ce sont، ce sont des livres، ce sont des maisons. يعني فاش كيكون شي حاجة فيها الجمع كنستعملو ce sont، ما كنستعملوش c'est. C'est كنستعملوها في المفرد. Ce sont des cahiers. C'est bon، j'espère que c'est clair. كاين واحد المسألة مهمة بزاف. إلا بغيت نقول هذا الكتاب إلا كان مضاف إليه، par exemple c'est un livre، par exemple إلا بغيت نقول هذا الكتاب ديال صديقي. لاحظوا الفرق. C'est le livre de mon ami. كتلاحظوا هنايا الفرق. هنايا لأن كاين مضاف إليه استعملنا le، ما استعملناش un، ما استعملناش هاد l'article indéfini. هذا كتاب، كتاب ما معروفش. هذا الكتاب، الكتاب le livre de mon ami. C'est bon. C'est une maison، هذا منزل. ولكن الا بقيت نقول منزل شي حد كنقول c'est la maison par exemple de mon oncle. منزل، هذا منزل عمي. هنا كاين المضاف اليه. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا الفرق. هنايا c'est un غير معرف، c'est un livre. هنايا c'est le livre de mon ami. C'est une maison, c'est la maison de mon oncle. C'est un cahier, c'est le cahier de mon professeur. Ce sont des livres. هنايا كذلك كنستعملوا les. Ce sont les livres de mon ami. Ce sont les maisons de ma sœur. Ce sont les cahiers de mon copain. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. اللي خصكم تستوعبوا ان qu'est-ce que c'est هو ما هذا. ما هذا الجواب دائما كيكون ب c'est. الا كان داك الشيء ولا داك الشخص مذكر مفرد وكنستعملوا sont. الا كان داك الشيء او داك الشخص جمع كنستعملوا un و une و des. الا كان كنعبر على داك الشيء. ولكن الا كاين المضاف اليه شي حاجة ديال شي حد هنايا كنستعمل le و la وكذلك les. Ce sont les livres de mon professeur. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا جيدا لان مهم جدا، لان كنستعملوا بشكل كبير qu'est-ce que c'est، ما هذا، ما هذا. Alors حاولوا انكم تفهموا القواعد المكتوبة هنايا. اعيد واكرر، qu'est-ce que c'est هي ما هذا. الجواب كيكون ب c'est الا كان داك الشيء او داك الشخص c'est bon مفرد. الا كان جمع كنستعملو ce sont au lieu d'utiliser c'est كنستعملو ce sont. الا كان كنهضر على داك الشيء ولا داك الشخص كنستعملو un ولا une s'il est féminin ولا des s'il est pluriel. وإلا كان فيه مضاف اليه كنستعملوا le ولا la ولا les، اللي قلنا انهم des articles définis. J'espère que vous avez bien compris la leçon. شكرا جزيلا لكم على المتابعة ديالكم الفيديو الى الاخر. كنتمنى انكم تستعملوا هاد الجمل في التعليقات هكا باش نشوف واش استوعبتوا الدرس جيدا، وكذلك ما تنساوش تدعموا القناة بالاشتراك فيها وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.